ازول اسمني وحنان وقاس داري 20 تينو سكاس كيحين لي سنتفراوت غساد ايويح لقب تاقليت نفولكي استسمي بارا اد تاقليت نفولكي نسكاساد اللي تزامن القرار السامي ان اقليد اتنصر ربي اللي تيغان اسن كوز دمراوي الناير إيقاع عطلة رسمية إيدي الناير. واش كنتي كتوقع انك تفوزي بهذا اللقب؟ صراحة إشقات سنتي ستاويت اللقبات ولا هون أشكون لجنة التحكيم أرتاوي في مشكل المعايير. يعني ربما كانت منافسه، هضرنا على المنافسة كيفاش داز، كيفاش كانت المنافسة بين المتباريات؟ المنافسة تيم دراوين كله تفولكي كله تيم دراوين اللي شاركني سكاساد استعلان تداوين تاقليت فولكي كله تبارك الله. اذا كان ممكن تقربينا من راسك، يعني شكون هي حنان، شنو كدير، شحال العمر ديالك، شنو كديري في الحياة ديالك؟ اسمني حنان وقاس داري 20 سن سكاس كيحلي سنتفراوت داري الاجازة في الاقتصاد. المستوى الدراسي ديال حنان العربية واش ربنا ما يفهم مثلا؟ تمام. يعني المستوى الدراسي ديالك؟ داري الاجازة في الاقتصاد.